المهم قبل ما ندوزو الفيديو ديالنا، اللي محتاجين يكبروا الحسابات الانستغرام الشرط يكون عندهم محتوى نقي، بيع منتوجات او خدمه او حتى حساب شخصي للمبتدئين، ومحتاجين يديروا اول خطوه لتكبير حسابهم. يتواصلوا على هذا الرقم اللي كاتبه لكم هنا في الواتساب، اللي هي 06 39 88 35 79. المتابعين هيكونوا حقيقيين عن طريق مسابقه. وبالنسبه للثمن دايرين واحد الثمن اللي هو رمزي. تواصلوا مع الصديقه ديالتي هي اللي منظمه هاد المسابقه هذه، وبنكوراج لكاع الناس ان شاء الله. دابا خليكم على فيديو ديالنا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلها تكون على خير ان شاء الله، ونلقاكم هاد الفيديو ناشطين وبصحه والسلامه وكاع داكشي كنتمناو يا ربي. جيتكم فيديو جديد، عارفه راسي غابره عليكم، شحال ما حطيت لكم شي موديلات جداد ولا هذا، ولكن اليوم جيت وقررت انني نوريكم موديلات جداد اللي خيطنا. قبل غادي نبارك لكم العواشر، وغادي نقول لكم عواشركم مبروك، وكنتمنى هذا رمضان يدوز عليكم بالصحه والسلامه يا ربي، وباش ما تمنيتو ان شاء الله. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، على لي كومونتير ديالكم زوينين اكيد. وبالنسبه للناس اللي اول مره يشوفوا هذا الفيديو، ما فيها باس انكم تهبطوا تشتركوا تنتما في القناه باش تنضموا للعائله ديالنا ان شاء الله. كما قلت لكم ان شاء الله مع رمضان كنبغيو عبايات، كنبغيو جليبات، كنبغيو بزاف نتاع الحوايج يكونوا هكا طوالين كسيوات. وقررت اول حاجه نبدا لكم بالعبايات اللي تقدروا تستغلوهم في الصلاه، ولا تقدروا تستغلوهم الا كنتو خارجين. المهم على حسب كل وحده وكيفاش كتبغيهم، وان شاء الله الجلالب عما قريب غادي يوجدوا وغادي نبارطاجيهم معكم حتى نتوما، لا بالنسبه لرمضان ولا بالنسبه نتاع العيد ان شاء الله. اي حاجه وجدناها راه غادي نبارطاجيها معكم، طبعا راه قربوا يساليو، غير يساليو هنوريهم لكم. المهم كما قلت لكم غادي نبدا لكم بالضبط بهادو. صراحه ما كنتش ما كرهتش انني نوريكم كاع الالوان اللي وجدنا فيهم، ولكن تبارك الله تباعوا فيهم. غنوريكم دابا غير الالوان اللي باقيين في المحل. وبالنسبه راه اي لون بغيتوه نتوما، اي لون بغيتوه راه نقدروا نوجدوه لكم. وبالنسبه لي طاي، اي طاي بغيتوها عندكم، الاس ولا ال ولا الام ولا دوبل اكس ولا المهم 3 اكس، على حسب المود، على حسب الطاي ديالكم كنوجدوها لكم، على حسب الرغبه ديالكم. وحتى بالنسبه للون على حسب الرغبه ديالكم، اللون اللي بغيتو راه كنديروه لكم. باش ما نطولش عليكم هذه المقدمه وتجيكم طويله، خليكم مع اول عبايه ان شاء الله. المهم بديت لكم باول لون. كما كتشوفوا هادو هما العبايات اللي قلت لكم كيجيو على هذا الشكل. بالنسبه للناس اللي يسولوني على الثوب مستقبل، كاين في الكحل، خدمناها بدونتيل في الابيض، كيجيو فيها هاد الكريفات هنايا. هادو راه حاليا راه معروفين، تيتباعوا في الانستغرام وكا في الفيسبوك. بالنسبه للطاي كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، بالنسبه لي طاي اي طاي بغيتوها نتوما راه كنوجدوها لكم. بالنسبه لي درنا لواحد السيده واقيلا اكس ال، هذه كبوشه هذه راه الاكس ال. بالنسبه لي انايا راه زوينه، واخا كنلبس انا اللارج، ولكن حتى اكس ال جاتني مريحه بزاف، وفيها الزيف ديالها كما كتشوفوا جاب طونتيل حتى هو. والقدام ممكن تخدموها بدونتيل ابيض، يعني دونتيل بيض وعبايه كحله، ممكن تخدموها الكحل في الكحل، الكحل في الكحل ما كيبانش، المهم على حسب الرغبه ديالكم انتوما. بالنسبه للناس اللي يسولوني على الثمن، بالنسبه للثمن ديالهم 180 درهم، 3600 ثوب وخياطه. خليكم باش ندوز للعبايه الثانيه وانا نمشي نلبس، وبصره توريكم الجلابه اللي كاينه. المهم بسم الله على بركه الله، غادي نبداو باول جلابه اللي جات في الموف. صراحه جات غزاله، مخدومه كلها بالصم، بالصفه نتاع الصم في البرونز. توب كريب، يعني بالنسبه لتوب الماركه ديال توب كريب. هذا الطرز اللي كيبان لكم هنا، شوفوا لي لا فينيسيون، قبص غوار كلشي. فيها لون واحد اخر كنوعدكم لا فيديو الجاي غادي نحاول نلبسهم لكم باش يبانوا، حقاش في لي مانكا راه ما باينينش. هذه تجي نص طوق وفيها العقيق، كتجي مخزانيه فيها افتتاحات وداكشي. اللي دايره 250 درهم، 5000 ريال، 5000 ريال. اما ديك الاولى اللي وريتكم هذيك دايره 500 درهم. كما راه باين لكم هنايا. وان شاء الله كما قلت لكم غادي نوعدكم في الفيديو الجاي فاش غندير لكم فيديو خاص بالجلال، بغيتي نلبسهم باش تشوفوهم في اللبسه، حقاش لي مانكا راه ما كيعطيوش الحق اللبسه كيف ما هي. هذه جيت لكم بجليبه في الصفر البناني ومخدومه بالموف. دابا الجليبات اللي خارجين هو تيكون اللون في الثوب في لون والخياطه في لون. كما كتشوفوا هذه فيها الطرز في الجناب وفي الكميمات، كتجي غزاله في اللبسه. هذه مخزانيه. وشوفوا لي لا فينيسيون كتجي فينا. المهم انا تلبسها لكم لا فيديو الجاي، نلبس لكم هاد الجلبات ونقول لكم كل جلابه والثمن ديالها، ونوريكم حتى موديلات اخرين حقاش كاينين موديلات اخرين. باللون الثاني كما كتشوفوا هاد اللون، ما عرفتش نقول لكم على هاد اللون كاشيري، واقيلا لون كاشير حتى هو جا على هاد الشكل، حتى هو خدمناه بنفس الطونطيل في الابيض وجا على هاد الشكل. هذه بالنسبه واقيلا بتكون لارج ولا الام بحال هكاك.
المهم كتجي على هذا الشكل. وحتى هي الفولار ديالها فيه حتى هو الدونتيل كيجي على هادشي. بالنسبه للفولار راه ما لاصقش، يعني ماشي لاصق الفولار داير بوحدو، العبايه بوحدها، كلهم نفس الثمن وكلهم تقريبا كنخدموهم بنفس الدونتيل. جات على هذا الشكل. المهم اللي عجبتها شي حاجه دير لها سكرين وتواصل معايا في الواتساب على هاد النمره اللي كتبان لكم هنايا، اللي كتبان لكم هنا في الساشا علاش كتلفيني يا بشرى كتلفني. المهم اللي كتبان لكم ديروا لها سكرين وتواصلوا معنا. بالنسبه للناس اللي كاينين في اكادير، حنا راه كاينين في التشيره، المحل عندنا في التشيره في اموغاي حدا فارماسيان كوثر. الناس اللي كاينين في اكادير بحال في الداخله في السلام في هذا راه كنديروا ليفغيزون في اكادير فابور. والناس اللي كاينين في المدن الاخرين بحال الرباط كازا مراكش المهم المغرب كامل كنديروا ليفغيزون باغ امانه وتتوصلك عاد باش كتخلصي وكتزاد عليك 50 درهم ديال ليفغيزون، يعني 50 درهم ديال الترونسبور. الثمن ديال العبايه بوحدها هو 180 درهم 3600. المهم جات على هذا الشكل. يلا خليكم مع اللون الاخر ندوزو. ما تقوليش نقص الماء ولا شي حاجه ولا داكشي، انت راه ما كنتش قطعي هاد اللقطه. والله تنخليها والله خديتو باش تخلينا نصورو. انا ما بغيت نخسر لك فيديو ساعه والله تنخليه هكاك المونتاج. المهم خرجت صافي بحالك. المهم جاتكم دابا. انا رجعت لكم بهاد العبايه في الغوز بيبي كما كتشوفوا، جات على هاد الشكل هاد اللون هذا. واش وسوستيني انا المهم كملي دابا تنسجل لي حقاش البنات قبيله قالت كنسجلوا تنوريكم كلشي بالخير تسجلوا معنا. المهم كما قلت لكم هذا في الغوز بيبي هاد اللون انا كيعجبني كنعشقو، كيجي زوين في اللبسه ديالته، وفيه حتى هو دونتيل في الكميمات. بالنسبه لهنا اللي ما بغاتش لاستيك راه ممكن ما نديروش لها لاستيك، كاين فيها حتى هي نص والزيف ديالها الدونتيل تاع الزيف. بالنسبه للطول حتى هو على حساب الطول، كاين اللي كتبغي تخرج بها ما كتبغيهاش طويله بزاف، وكاين الناس اللي كيبغيو يحتاجوها غير في الصلا كيبغيوها طويله اللي تهبط لهم على رجيلاتهم حتى باش ما باقيش يبانو ما يحتاجوش يلبسوا القشرات. المهم كما قلت لكم الاذواق يعني الفصاله ولا الثوب ولا اللون كيبقى على حساب الرغبه ديالتكم. بالنسبه للثوب راه صبون ورد على حسابي، ما كيتحبب ما كيتكمش من الشفه فوق لحمك، ما تحتاجيش تصلحيها كيبقى الثوب مطلوق. وبالنسبه كاينين بزاف الناس اللي كيبغيوهم بلا دونتيل في هنايا، يعني تتبغي دونتيل غير في الكميمات وفي الزيف راه ممكن حتى هما نوجدوهم لكم. غنحاول نحط لكم بعض اللقطات نتاع اللي ما فيهمش ولا شي تصاور نتاع شي فيديو ما يكونش فيهم الدونتيل هنا، يكون فيهم في الكمي وفي الزيف. وبالنسبه كاينه حتى في القرونه ما نقدرش نلبسها لكم حقاش سمول يعني طاي صغيره ما غاديش تدخل ليا. هذه في القرونه حتى هي نفس الديكور حتى هي بلي دونتيل. تقدروا الدونتيل كاين فيه البيض وكاين فيه الكحل على حسب الرغبه نتاعكم. راه غنحط لكم في الاخر تكملوا الفيديو حتى الاخر غنحط لكم حتى وحده مخدومه في الكريم ومخدومه بالكحل سمحي لنا الاخت. المهم هادو هما العبايات، هادو هما المينات اللي حاليا متوفرين عندي في المحل، الاخرين تباعوا. غنختم الفيديو ديالي وان شاء الله كنتمنى انهم يعجبوكم. خليو لي في كومونتير اش من اللون اللي يعجبكم بزاف، واللي بغاتها تواصل معايا كما قلت لكم غير في الواتساب على النمره اللي غنحط لكم. واكيد راه كنديروا لي فغازون كما ذكرت لكم في اكادير غراتويت، وبالنسبه للمدن الاخرين 50 درهم نتاع الامانه وتوصلك عاد باش كتخلصي ان شاء الله يومين، عندك ما بين 24 ساعه حتى 48 ساعه كتوصلك العبايه ديالتك. بالنسبه للجلبات ان شاء الله من مورا هذا الفيديو غنحط لكم الجلبات ان شاء الله، كنتمنى انهم ينالوا اعجابكم. المهم عندي امل انهم غادي يعجبوكم بشي حاجه زوينه وراقيه بالطرز وكتب الكريب وداكشي. المهم ما نحرقلكمش المراحل ان شاء الله غادي نكملوا غادي نصورهم لكم حتى هما باثمنه جد مناسبه ان شاء الله. المهم هنا غنختم الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وغنقول لكم السلام عليكم.